شافوا 7 figure in 7 day، اللي هي مليون دولار في اسبوع. شتي الكذوب؟ وقال لهم فاش يطلع محمد الصفراوي للخشبه بغيناكم كاملين توقفوا وتصفقوا بحراره، تبارك الله عليكم. بهذه الطريقة غادي نوريو ليه قداش نقدروا نحمسوا الجمهور كامل. شوف لاص، ها شوف 200,000 دولار، ماشي سبعة الارقام. هذه هي التصويره الوحيدة اللي عنده، دارها في لينكدين، دارها في انستغرام. وهو كيهضر على مليون دولار وقال مليون دولار وكيكذب بحال هكا خارج بجبهته كبيره. يعني خدا عند شي واحد بالزربه، تصور معاه ويرجعوا. نقول لكم كيفاش دار، تاخذ ال trophée وتصور بها، نوريكم كلشي. اولا الحذاء الذهبي اولا السنطيحه الذهبية ديال دولار، زعما هذيك سبعة الارقام بالدولار. déjà كذب في هذه القضيه، وهذا الشيء راه خطير الدراري، هذا الشيء راه خطير يعني. في post ديال الانستغرام بان سبعة الارقام راه كتعني 250 K. علاش مسحوا؟ يلاه علاش مسحوا؟ قول لي علاش مسح هذا ال post، وعلاش مسحوا من انستغرام؟ علاش مسح story من انستغرام؟ علاش مسح هذا ال post من لينكدين؟ ياك ربحتي، الا كنتي ربحتي علاش مسحتي ال post؟ انا غنجاوبك علاش مسح هادشي. تعرفوا واش vrai هذا ال post؟ راه ماشي كنكذب. ها هو شوف، ها غادي ندير actualiser، boum، مشى، الله يعاونو، ما بقاش هذا ال post. اش بان لكم الدراري؟